بعد أن قطع يوان زون شوطا طويلا في رحلته لتطوير قوته، تبدأ أحداث الفصل 18 بعودته إلى عشيرته. هنا، يتضح أن عشيرة تشو ما زالت تعاني من تأثيرات هزيمتها السابقة أمام عشيرة وو، حيث تعيش في ظل الخوف من المواجهات المستقبلية. يوان زون يلاحظ هذا الضعف الداخلي، ولكنه يبقي خططه سرية في الوقت الحالي، مركزا على بناء قوته وتوسيع معرفته بطرق الطاقة الروحية. خلال الفصل 18، يلتقي يوان زون بشخصية جديدة تدعى يي شيويه، وهي فتاة تتميز بمهاراتها العالية في التحكم بالطاقة الروحية. يي شيويه تظهر موقفا قويا وشخصية غامضة، لكنها تعترف بقدرات يوان زون بعد أن ترى عزيمته وإصراره. تقدم له نصائح حول كيفية تطوير سيطرته على الطاقة الروحية بطرق أكثر تعقيدا. تتركز هذه النصائح على تعزيز الروابط بين النقاط الروحية الداخلية، وهي تقنية متقدمة تسمح للمقاتل بزيادة كفاءته في استخدام قوته. في نفس الوقت، يصل خبر إلى عشيرة تشو بأن عشيرة تخطط لعقد اختبار الحلبة، وهو تحد كبير يتمثل في مبارزات بين ممثلي العشائر المختلفة. هذا الاختبار يعد وسيلة لإظهار القوة والسيطرة، ويجبر عشيرة تشو على إرسال أحد أفرادها للتمثيل. يوان زون يتطوع للانضمام إلى هذا التحدي، رغم اعتراض بعض كبار العشيرة الذين يرون أن مشاركته قد تكون مخاطرة كبيرة. في الفصل 19، يبدأ يوان زون الاستعداد لهذا التحدي. يستغل كل ما تعلمه من معلمه تشو تشينغ، ويركز على تحسين تدفق الطاقة الروحية في جسده. خلال تدريبه، يواجه يوان زون عقبات متعددة، بما في ذلك خلل في توازن الطاقة بين نقاطه الروحية. هذا الخلل يهدد استقراره، ولكنه يتمكن من التغلب عليه باستخدام تقنية خاصة علمها له معلمه سابقا. تظهر بعض مشاهد الفصل 19 تطور يوان زون من الناحية الجسدية والنفسية، حيث يزداد ثقته بنفسه ويصبح أكثر تركيزا على هدفه الرئيسي. في النهاية، نرى لحظة حاسمة عندما يصعد يوان زون إلى الحلبة لمواجهة أحد أبرز مقاتلي عشيرة وو. ينتهي الفصل بلقطة توحي بأن المعركة ستكون عنيفة، حيث يظهر خصمه بمهارات عالية ومستوى متقدم من القوة الروحية، مما يضع يوان زون أمام اختبار حقيقي لقدراته الجديدة. تبدأ أحداث الفصل 20 مباشرة بعد صعود يوان زون إلى الحلبة لمواجهة أحد أبرز مقاتلي عشيرة وو. الخصم يدعى هو، وهو مقاتل ذو خبرة يتمتع بمهارات عالية في استخدام الطاقة الروحية، إضافة إلى ثقته الكبيرة بنفسه. هو يبدأ القتال بهجوم قوي ومباشر مستخدما تقنياته المتقدمة في إطلاق الطاقة الروحية، مما يضع يوان زون في موقف دفاعي في البداية. رغم الهجوم المكثف، يظل يوان زون هادئا ويعتمد على مرونته في الحركة وتفوقه في قراءة تحركات خصمه. في أثناء القتال، يكشف يوان زون عن إحدى تقنياته الجديدة التي طورها خلال تدريبه، وهي تقنية تعرف باسم الدرع الروحي المتغير. هذه التقنية تتيح له امتصاص جزء من الهجمات وتحويلها إلى طاقة تعزز هجماته المضادة. استخدام هذه التقنية يصدم هو ويجعل الجمهور يشكك في قدرته على التغلب على يوان زون. مع تقدم القتال، يبدأ يوان زون في استغلال نقاط ضعف وهو يتمكن من تحليل استراتيجياته بسرعة، ويطلق هجمة مفاجئة باستخدام مهارته في تكوين الرماح الروحية. رماحه ليست فقط قوية، بل تتمتع بدقة شديدة، ما يجعل من الصعب على خصمه التصدي لها. بعد عدة محاولات دفاعية فاشلة، يجبر هو على التراجع، ويستغل يوان زون الفرصة لتوجيه ضربة حاسمة تنهي القتال لصالحه. في الفصل 21،
يظهر بوضوح أن انتصار يوان زون ليس مجرد فوز في معركة، بل هو إعلان عن قوته المتجددة أمام الجميع. هذا الانتصار يثير حفيظة عشيرة وو، خصوصا كبارهم الذين يرون فيه تهديدا مستقبليا. يبدأون في التخطيط للتخلص من يوان زون بطرق غير مباشرة. في نفس الوقت، يوان زون لا يضيع وقته، إذ يستغل الفرصة لاكتساب الحلفاء. يظهر شخصية جديدة تدعى ليو يان، وهي عضوة في عشيرة محايدة. ليو يان تبدي إعجابها بأداء يوان زون في الحلبة وتعرض عليه تحالفا سريا. هذا التحالف يمكن أن يكون ورقة رابحة ليوان زون في صراعه مع عشيرة. تنتهي أحداث الفصل 21 عندما يتلقى يوان زون رسالة سرية تحمل تحذيرا من خطة وشيكة لعشيرة للإطاحة به، ما يشير إلى أن التحديات القادمة ستكون أشد خطورة. في هذه اللحظة، يدرك يوان زون أن عليه الاستعداد لمواجهة أكبر بكثير من مجرد قتال في الحلبة. في الفصل 22، تبدأ الأحداث بعد انتصار يوان زون في الحلبة، حيث يصبح محور اهتمام الجميع. هذا الفوز لم يكن مجرد إثبات لقوته، بل رسالة قوية لكل من يشكك في قدرته على النهوض مجددا. ومع ذلك، لم يكن هذا النصر دون عواقب. عشيرة وو تبدأ في اتخاذ خطوات خفية للتخلص من تهديد يوان زون، ويدخل أفرادها في نقاشات حول كيفية الإطاحة به. تظهر الأحداث أيضا جانبا جديدا من شخصية يوان زون، حيث يصبح أكثر حذرا وذكاء في التعامل مع خصومه. خلال هذا الفصل، يتلقى رسالة سرية تحذره من كمين تخطط له عشيرة وو. الرسالة مجهولة المصدر، لكنها تشير إلى أن هناك من داخل عشيرة وو يعارض مخططاتهم ويرغب في مساعدة يوان زون. على الجانب الآخر، يقرر يوان زون تعزيز تحالفاته مع العشائر الأخرى. يتواصل مع ليو يان، التي تظهر استعدادها لتقديم الدعم له، شرط أن يثبت جدارته في مواجهة التحديات القادمة. هذا الحوار بينهما يكشف عن أهمية التحالفات السياسية في هذا العالم، حيث القوة وحدها لا تكفي. في الفصل 23، يبدأ يوان زون في التحضير لمواجهة الكمين المتوقع. يعتمد على معرفته المتزايدة بالطاقة الروحية لتطوير تقنية جديدة تسمى المصفوفة الروحية العاكسة. هذه التقنية تتيح له إنشاء مجال دفاعي قوي يمكنه عكس هجمات الخصوم. التدريب على هذه التقنية يتطلب جهدا هائلا وتركيزا شديدا، لكن يوان زون يظهر تصميما لا يتزعزع. تنتقل الأحداث لاحقا إلى لحظة وقوع الكمين. يقرر يوان زون أن يواجه التهديد وجها لوجه بدلا من الهروب. يظهر أفراد عشيرة بقيادة مقاتل قوي يدعى وو شين، الذي يعد من أبرز مستخدمي الطاقة الروحية في العشيرة. وو شين يعتمد على أسلوب قتالي شرس يتميز بالقوة المباشرة، محاولا سحق يوان زون بسرعة. لكن يوان زون يفاجئ الجميع بمهارته الجديدة. يستخدم المصفوفة الروحية العاكسة بكفاءة عالية، مما يتسبب في ارتداد هجمات ووشين عليه. تتغير المعركة لصالح يوان زون، الذي يستغل هذه الفرصة لتنفيذ هجوم مضاد قوي، مستخدما تقنيته الخاصة بالرماح الروحية. في نهاية الفصل 23، ينجح يوان زون في التغلب على الكمين وهزيمة وو شين، لكن المواجهة تنتهي بتحذير أخير من أحد رجال عشيرة واو: هذه مجرد البداية. القادم سيكون أصعب بكثير. هذه العبارة تترك القارئ في حالة من الترقب لما سيحدث في الفصول القادمة. في الفصل 24، تبدأ الأحداث بعد انتصار يوان زون في مواجهة الكمين الذي نصبته عشيرته. رغم الفوز، يدرك يوان زون أن عشيرة واو لن تتوقف عند هذا الحد، ويقرر تكثيف تدريبه لتحضير نفسه للصراعات القادمة. في هذا السياق، يتلقى دعوة لحضور
احتفال اختيار المواهب، الذي تنظمه عشيرة تسانغ، وهي واحدة من أقوى العشائر في المنطقة. هذا الاحتفال يعتبر فرصة لتكوين تحالفات جديدة واستعراض القوى بين العشائر. خلال التحضير للاحتفال، يركز يوان زون على تحسين تقنياته القتالية. يقرر تطوير أسلوب جديد يعتمد على الجمع بين مهارته في الرماح الروحية وتقنية المصفوفة الروحية العاكسة، التي أتقنها حديثًا. أثناء التدريب، يواجه صعوبات كبيرة في التوفيق بين القوتين، لكن إرادته وتصميمه يقودانه إلى اكتشاف طريقة لدمجهما، مما يمنحه قوة هجومية ودفاعية استثنائية. عندما يصل يوان زون إلى الاحتفال في الفصل 25، يفاجأ بمستوى التنافس بين المشاركين. عشيرة إتسانغ تظهر قوتها من خلال تقديم أبرز مواهبها في استعراضات مذهلة للطاقة الروحية. في هذه الأثناء، يلتقي يوان زون بشخصية جديدة تدعى تسانغ لينغ، وهو وريث عشيرة تسانغ. تسانغ لينغ يتعامل مع يوان زون باحترام، لكنه يظهر شكوكا في قدرته على الصمود في هذا العالم القاسي. تتطور الأحداث عندما تعلن عشيرة تسانغ عن تحد مفاجئ للحاضرين. التحدي يتمثل في عبور ميدان الطاقة المتغيرة، وهو مكان مليء بالعقبات الروحية التي تختبر قدرة المشاركين على التحكم بالطاقة الروحية والبقاء تحت ضغط هائل. يدخل يوان زون الميدان إلى جانب نخبة من المقاتلين. في البداية، تبدو العقبات الروحية مرهقة للغاية، حيث تتطلب سرعة بديهة وتحكمًا دقيقًا بالطاقة. يستخدم يوان زون مهاراته الجديدة لمواجهة التحديات، لكن الأمور تصبح أكثر تعقيدًا عندما تظهر في منتصف الميدان مخلوقات روحية عدوانية تهاجم المشاركين. في نهاية الفصل 25، يظهر يوان زون براعة مذهلة في التعامل مع المخلوقات الروحية، حيث يستخدم تقنيته الجديدة لخلق رماح عاكسة، وهي هجمات تعكس ضربات المخلوقات وتضاعف قوتها ضدها. بينما يتقدم في الميدان، تراقبه تسانغ لينغ عن كثب، معبرة عن إعجابها بقدراته، لكنه ينتهي الفصل بلحظة توتر عندما يظهر خصم جديد أمام يوان زون، يحمل قوة استثنائية، مما يمهد الطريق لمواجهة ملحمية في الفصل القادم. في الفصل 26، يستمر يوان زون في التقدم داخل ميدان الطاقة المتغيرة، حيث يواجه خصما جديدا وقويا يدعى مويانغ، وهو أحد نخبة المقاتلين المشاركين في التحدي. مويانغ يتمتع بمهارات قتالية متقدمة، ويظهر سيطرة قوية على الطاقة الروحية، ما يجعله خصما لا يستهان به. تبدأ المعركة بين يوان زون ومويانغ بتبادل هجمات سريعة وعنيفة. مويانغ يعتمد على أسلوب هجوم يعتمد على ضربات سريعة ودقيقة باستخدام تقنيته الفريدة، السهام الروحية النارية، وهي طاقة مكثفة تأخذ شكل سهام نارية يمكنها اختراق الدفاعات بسهولة. من جهته، يستغل يوان زون مهاراته المكتسبة حديثًا، وخاصة تقنية الرماح العاكسة، للتصدي لهجمات مويانغ والرد عليها بقوة مضاعفة. رغم تفوق مويانغ في البداية، يظهر يوان زون مرونة استثنائية وقدرة على التكيف مع أسلوب خصمه. أثناء القتال، يكتشف يوان زون نقطة ضعف في تقنية مويانغ، حيث تتطلب السهام النارية وقتًا قصيرًا لشحنها قبل الإطلاق. يستغل يوان زون هذا الوقت لإطلاق سلسلة من الهجمات المتتالية باستخدام الرماح الروحية، ما يجبر مويانغ على التراجع. في الفصل 27، تصل المعركة إلى ذروتها عندما يقرر مويانغ استخدام قوته الكاملة. يطلق هجوما مدمرا يدعى الانفجار الناري، وهو تقنية تجمع بين جميع طاقته الروحية في هجمة واحدة شديدة التدمير. الهجوم يخلق انفجارا ضخما يهدد بإخراج يوان زون من الميدان.
لكن يوان زون يستجيب لهذا التحدي باستخدام تقنية جديدة تماما كان يطورها خلال التدريب، وهي درع التنين الروحي. هذه التقنية تحيط بجسمه بطبقة متغيرة من الطاقة الروحية على شكل تنين، تعمل كدرع هجوم ودفاعي في نفس الوقت. يصد الدرع الانفجار الناري، بينما ينطلق يوان زون في هجوم مضاد حاسم، مستخدما قوته القصوى لتوجيه ضربة مدمرة تطيح بمويانغ. بعد انتهاء المعركة، يحصل يوان زون على احترام الحاضرين، خاصة تسان غولينغ، التي تعبر عن إعجابها بقدرته. في هذه الأثناء، يلاحظ يوان زون أن ميدان الطاقة المتغيرة بدأ يكشف عن أسرار جديدة. تظهر فجأة بوابة روحية في نهاية الميدان، تشع بطاقة غامضة يقال إنها تقود إلى مكان يحمل قوة قديمة. ينتهي الفصل 27 بقرار يوان زون متابعة الطريق نحو البوابة، رغم المخاطر المجهولة التي تنتظره. يظهر تصميمه على الاستمرار في رحلته لتحقيق الانتقام واستعادة مجد عشيرته، بينما يراقبه أعداؤه من بعيد ويخططون للخطوة التالية. في الفصل 28، يتقدم يوان زون نحو البوابة الروحية التي ظهرت في نهاية ميدان الطاقة المتغيرة. بينما يتجهز لدخولها، يدرك أن هذه البوابة ليست عادية، فهي مشبعة بطاقات قديمة وغير مستقرة. يحذر البعض من محاولة العبور، حيث يقال إن أولئك الذين دخلوا من قبل إما فقدوا حياتهم أو خرجوا وهم يحملون قوى خارقة، لكن بثمن باهظ. على الرغم من المخاطر، يقرر يوان زون المضي قدما، مدفوعا برغبته في تحسين قدرته ومواجهة التحديات القادمة. يدخل البوابة، وتبدأ البيئة من حوله بالتغير بشكل جذري. يجد نفسه في مكان غريب يعرف باسم عالم الأحجار الروحية، وهو عالم مليء بالطاقة المكثفة والكائنات الروحية العدوانية التي تحرسه. يبدأ يوان زون في استكشاف هذا العالم، حيث يكتشف بسرعة أن المكان مليء بالفرص. يعثر على شظايا من أحجار الطاقة القديمة، وهي مواد نادرة يمكنها تعزيز النقاط الروحية في جسده بشكل كبير. خلال بحثه، يواجه هجوما مفاجئا من مخلوقات روحية على شكل ذئاب طيفية. هذه المخلوقات تتميز بالسرعة والقدرة على إخفاء وجودها، مما يجعل المعركة معها صعبة. يعتمد يوان زون على مهاراته في قراءة التحركات واستخدام درع التنين الروحي لصد الهجمات، بينما يهاجم بدقة باستخدام تقنيته الرماح العاكسة. بعد معركة شرسة، يتمكن من القضاء على الذئاب وجمع شظايا إضافية من الأحجار الروحية. في الفصل 29، يكتشف يوان زون منطقة مركزية داخل هذا العالم الروحي تعرف باسم نقطة التجمع الروحي. هذه المنطقة مليئة بالطاقة النقية، وهي موقع يقال إنه يحتوي على قلب الأحجار الروحية، وهي جوهرة يمكنها تعزيز قدرات من يحصل عليها بشكل هائل. لكن الوصول إليها ليس سهلا، حيث يحرسها مخلوق روحي قوي يدعى التنين الحجري. التنين الحجري مخلوق ضخم يتمتع بقدرة هائلة على التحكم بالطاقة الروحية من الأحجار المحيطة. يبدأ يوان زون في مواجهة هذا الوحش، لكن سرعان ما يدرك أن قوته الهجومية المعتادة غير كافية للتعامل مع دفاعات التنين المتينة. يضطر يوان زون إلى استخدام استراتيجية مختلفة. بدلاً من الهجوم المباشر، يستغل البيئة المحيطة والتفاعل بين الأحجار الروحية لتضخيم تقنياته. يبتكر خطة تعتمد على استنزاف طاقة التنين ببطء عن طريق استهداف النقاط التي تغذي قوته. تصل المعركة إلى ذروتها عندما ينجح يوان زون في تفجير إحدى الأحجار الروحية الكبيرة، مما يضعف التنين بشكل كبير. يستغل الفرصة لتنفيذ هجوم نهائي باستخدام رمح روحي مكثف، يتمكن به من القضاء على الوحش.
بعد المعركة، يحصل يوان زون على قلب الأحجار الروحية، وهو كنز نادر سيعزز بشكل كبير من قوته الروحية. ينتهي الفصل 29 بإشارة إلى أن هناك عيونا تراقبه من بعيد، مما يلمح إلى وجود تهديد جديد يترصد له في المستقبل القريب. يبدأ الفصل 30 بعد أن حصل يوان زون على قلب الأحجار الروحية. يشعر بتدفق هائل للطاقة داخل جسده أثناء اندماج هذا القلب مع نقاطه الروحية. عملية الاندماج تظهر قوة غير مسبوقة، لكنها مرهقة للغاية وتضع يوان زون تحت ضغط جسد كبير. رغم ذلك، ينجح في استيعاب الطاقة بشكل تدريجي، مما يعزز قوة نقاطه الروحية ويزيد من قدرته على التحكم بها. خلال استراحته بعد المعركة، يظهر شخص غامض من بين الظلال. هذا الشخص يدعى تشينغ يان، وهو أحد الأفراد الذين كانوا يراقبون يوان زون طوال رحلته داخل عالم الأحجار الروحية. تشينغ يان يكشف أنه ينتمي إلى عشيرة قوية ذات نفوذ، لكنه جاء هنا بهدف شخصي: اختبار قوة يوان زون. يتحدث تشينغ يان مع يوان زون بأسلوب يجمع بين الاحترام والتحدي، مشيرا إلى أن حصول يوان زون على قلب الأحجار الروحية ليس سوى البداية، وأن هناك أسرارا أكبر داخل هذا العالم لم يتم اكتشافها بعد. لكنه في الوقت نفسه يتحداه لمعركة لإثبات جدارته بالحصول على هذا الكنز. تبدأ المعركة بين يوان زون وتشينغ يان في أجواء متوترة. تشينغ يان يستخدم أسلوبا قتاليا يعتمد على مهارات دقيقة وسرعة استثنائية، حيث يظهر قدرته على التحكم بالطاقة الروحية بطرق لم يشهدها يوان زون من قبل. تشينغ يان يمتلك تقنية خاصة تدعى الأنصال الروحية الشبحية، وهي عبارة عن شفرات غير مرئية تهاجم الخصم من زوايا متعددة في نفس الوقت. في البداية، يجد يوان زون صعوبة في مواجهة هذه التقنية، حيث تصيبه عدة ضربات تجعل وضعه يبدو ميؤوسا منه. لكنه سرعان ما يدرك النمط في هجمات تشينغ يان ويستخدم تقنية درع التنين الروحي للدفاع، ثم يستغل معرفته بالبيئة المحيطة لتقليل قدرة خصمه على المناورة. ينتهي الفصل بلقطة حاسمة عندما يطلق يوان زون هجوما مشتركا بين الرماح العاكسة والطاقة المكتسبة من قلب الأحجار الروحية. الهجوم يفاجئ تشينغ يان ويضعه في موقف دفاعي، مما يمهد الطريق لانتصار يوان زون. بعد أن لا تنسوا لايك والاشتراك في القناة.